انا رايحه مستشفى تخلص بنتي من الموت من الكعوسار، ما قدرت تخلص جوزي هنيك، ما حدا قدر يطلع فيني. بس ما عم بتصرخ لي هي، لانه بتعرفي على القوطة الغبرة وهي ما بتعيدي تشوفي مزبوط. انا كنت عم شوف جهاد خلص عم بيورم راسه كانه عم بيجي جلطات، انه كانه هو مات بس منه ميت، بس انه مش عارفة انه ميت. انا كنت انه بعد بتسرقولي انه لا منه ميت، لا منه ميت. بسرق سيارة فيها مفتاح شو ما يكون، برجع بردها بقول أنا سرقتها وقد ما بده بدفع له واللي بده إياه، بس المهم آخر كنت نهرب من المنطقة ونروح. دق لي أمه سكر له سكر له سكر له شو بدي أقول، دق لي أخته سكر له شو بدي أقول لهم، دقك أختي قلت لها اخترب بيتي أختي بس اهتمي لي بولادي. Le garçon était rouge. ابقى احس حالي بأمان ببيروت، فقدت الأمان، كل عمرنا بناخذ الأمان من بيروت، أحسن مستشفيات، أحسن شيء تحت، فقدته تحت، فقدت أغلى شيء بحياتي يلي هو بي ولادي، شريك حياتي. النهار اللي بدي ابكي كل مزعوجه باخذ سيارتي بروح لعنده على المقبره، بحكي انا وياه ببكي بفش خلقي بخلص وبرجع على البيت، ما حدا بيعرف شيء، ما بدهم يشوفوني عم ببكي كثير هالقد قدامهم. الحياة بتكفي، أنا ما بدي آخر شيء خلي المصيبة تقوى علينا، لحنا قوينا على المصيبة تنقدر نطلع منها ساغ سالمين، ونضل نتذكر جهاد مثل ما هو بده ايانا، لأنه هو كل عمره هيك بده ايانا مكفيين، ونحن عم نعمل بوصيته مثل ما بيقول. بدي اعرف مين، واكيد حابه اعرف مين، بس بعرف لبنان في الله بالنهايه، بس انا على طول بقول في الله، وفي مثل بامن فيه كثير، ربنا يمهل ولا يهمل.